بكم. معكم بوعكاز ياسين ابن المرحوم بوعكاز محمد علي المدعو عمي محمد. رانا في محل ورود الجزائر، الحمد لله. فتحنا المحل تاعنا quatrième jour تاع من نهار توفى بابا الله يرحمه. الوالد كان موصينا على العامل هدايا باش نقعدوا. الناس عيطونا بزاف، اتصلوا فينا، لحوا علينا باش نعاودوا نفتحوا، نعاودوا نولدوا، تولي استمراريه. ان شاء الله يا ربي، ربي يقدرنا كيما كان بابا، دوك راهم ولادو، ان شاء الله تقعد الاستمرارية في الورود هذه.